السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت تعاني من الشخير حتى تتساءل هل الشخير ده مشكلة؟ هل فكرت إنه أنت بتشخر ليه؟ كيف ممكن تتخلص من الشخير؟ أسئلة كثيرة جدا حنجاوبها من خلال هذا الفيديو. طيب، أسباب الشخير ممكن تكون بسبب الإرهاق والتعب، وده دائما بيكون يوم واحد لكن ما دائما، عشان ما نقوم دائما نقول والله نحن يوميا تعبانين، لانه الانسان بيكون عنده يوم مرهق فيه بينوم بيحس بالتعب والارهاق بيكون بيشخر. والشخير هو عباره عن شنو؟ المجرى بتاع التنفس بيحصل فيه ضيق في مجرى التنفس فبيظهر الصوت، زي البالونه اللي بتنفخها لما تضغط عليها بتسمع الصوت، فده شكل الشخير. اسباب الشخير ممكن تكون بسبب لحميه في الانف، ممكن تكون بسبب مشكلة في الحاجز الأنفي بتاعك، فيه اعوجاج أو ما مستقيم، أو فيه مشكلة بتاع الضربة قديمة، في مشكلة خلقية في الفك بتاعك أو في الأنف، لحميات الأنف، المشكلة بتاع التضخم اللوزتين، السمنة نفسها ممكن تكون سبب من الأسباب الرئيسية للشخير، الجيوب الأنفية ممكن تكون سبب من أسباب الشخير. دي كلها أسباب، يبقى معرفة السبب هو الطريقة المثلى انه نتخلص من الشخير. طيب 200 انا اقول والله يا اخي الشخير بتاعي ده شخير يمكن ان يؤدي الى مشاكل كبيره، او يمكن ان لا قدر الله انه يحصل وفاة اثناء النوم. اذا كان زوجتك او زوجك او الناس اللي حوالينك الشخير بتاعك قالوا لك انه والله الصوت بتاع الشخير عالي جدا جدا، خلاص. 2، اذا كان الشخير بتاعك النمط بتاعه او الطريقه بتاعته ما ثابته بتتغير وكأنه هنالك اختناق، وده بيسمى بانقطاع النفس اثناء النوم. الحاجه الثالثه والحاجه المهمه اثناء اليوم، اذا انت قاعد في اجتماع او سايق عربيه او قاعد في قهوه مع ناس فجاه كده بحسوا انك انت نمت او دقست، خلاص، وبيضحكوا، والكلام ده ما فيه ضحك، بالعكس تماما، ده تنبيه لهذا الشخص انه والله يا اخي يحتاج لعلاج. يبقى الشخير ماشي طبيعي، بيحتاج انه نعرف سببه عشان نعرف علاجه كيف يمكن ان يكون.